مساء الخير متابعين، هذا عندنا كنتور ثلاثة ابواب من الدرجات الاولى، طبعا داخل خارج صاج، الداخل مالته 4 ملم والخارج مالته 5 ملم، يكون الخارج مالته 5 ملم، التحشام مالته خشب روسي، الظهر چرچوبه فريم يكون داخلي مقطع الى تقسيمه. القياسات مالته ارتفاع 2 متر، العرض مالته 185، النزال مالته 60 الستاندر، القواعد مالته بلوك. هذا نجي الى تقسيم الداخلي حسب رغبة الزبون، طبعا قفايس يتفصخ وينشد اكثر من مرة. عندك طبقة متحركة، طبقة متحركة بمجر داخلي، وايضا ويا الارضية طبقة. عندك هنا بوري حسب طلب رغبة الزبون، يصير بوري تعلاقة دبل. هذا هنا يكون ثلاث طبقات، ويا الارضية متحركة يكون اربع طبقات. اي استفسار، معرض ابو مراد بغداد، دوره حي الصحة، والرقم اسفل الفيديو كالعادة، وتقدر تراسلونا والحجز على الواتساب تدللون.